السلام عليكم الاخوان، اخوات، كي دايرين؟ بخير، لاباس؟ اليوم في هذا الفيديو هذا تشارك معكم ماما خبز ديال بانيني. نتمنى الفيديو يعجبكم وديرونا لايك وتابونا في القناه، شي تعليقكم زوين. السلام عليكم الاخوات، الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الخبز كيجي اقتصادي وزوين بالنسبة للوليدات ولا للعشاء. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على المصطفى الحبيب كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد. اليوم كما قلت لكم نبداو بسم الله على بركة الله، نشارك معكم هذا الخبز هذا كيجي رائع الاخوات ومتكامل، يعني صحي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم الاخوات. عندي هنايا كاس ديال فرص حرش، كاس ديال الفورص حرش. نتوما الاخوات هاي كاس واحد عندي، ها هو راه مغربل. عندي هنا جوج كيسان ديال الزرع، هذا الزرع طحناه انا على يدي. ها نتوما الاخوات طحناه رقيق، قلت له طحنوا ليا باش ديك النخاله تبقى رقيقه. ها نتوما الاخوات عندي جوج كيسان. كما قلت لكم هذا الخبز غيكون صحي ان شاء الله. عندي هنا كاس صغير ديال الشعير، ها هو تا هو طحناه ومغربل. هانتوما الاخوات غندير معلقه ديال الخميره، خميره عادية ديال اللي كتعجنوا بها. هانتوما الاخوات ندير معلقه. مع دابا البرد ما تيبغيش يخمر الخبز. غندير شوية ديال الملح، هانتوما ندير غير شوية. غندير واحد المعلقة ديال زيت الزيتون، معلقه حسب معلقه. هانتوما الاخوات راه كما قلت لكم الاقتصاد، هذه راه قناة ديال الاقتصاد. صافي غادي نخلط اميها دافيه. هانتوما الاخوات والعجينه تكون شوية مرخوفه، ما تكونش عجينه قاصحة. هانتوما راه كيجي رائع هاد الخبيزات هادو، تعمرهم باش ما بغيتو. انا غادي نعمرهم ان شاء الله، انا غادي نعمرهم ونشاركهم معكم. هانتوما الاخوات شوفوا العجينة ديالها كيفاش كتكون، خصها تكون بحال هكا باش ينجح مع هاد الخبيزات، باش ينجحوا معاكم خص يكونوا بحال هكا خفاف، كونوا كتلصقوا في اليدين. هانتوما الاخوات دابا غندير شوية ديال الزيت، هادي راه حتى هي زيت البلدية. ناخذ هادي ديال الطياب، هادي دايرة هادي مخليها غير الطياب، ندير غير واحد شوية. صافي غادي نجمعها بحال هكا وغادي نخليها تخمر. هانتوما الاخوات مع شوية ديال الزيت كتجمع. هانتوما صافي دابا غادي نجمعها بحال هكا، غادي نخليها واحد شوية تخمر، غادي نغطيها غادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما الاخوات هذيك الحشوه اللي غادي نعمر بها دوك الخبيزات دابا راه باقي تيخمروا، غادي يخمروا غادي نوريهم لكم ان شاء الله. درت هنايا صدر ديال الدجاج قطعته هكا رقيق، هانتوما ها هو الاخوات. درت معاه بصيله حتى هي قطعتها غير بيديا. درت الربيع، درت شوية ديال الثومه ها هي. دابا غادي ندير شوية ديال البزار حبوب، تيعجبني الاخوات انا في الطياب، ندير غير حسب معلقه. ندير معلقه ديال خرقوم، وندير معلقه ديال السكينجبير. نتوما عندكم ميزانكم، اللي ما كتعرفش العبار دير معلقه صغيرة. غندير شوية ديال الملح، ما تكثروش الملح الاخوات. غندير واحد الراس معلقه ديال البزار. صافي غندير معلقه ديال التحميره، ندير معلقه ديال الزيت البلدية. هانتوما ندير معلقه ديال الزيت البلدية. هانتوما الاخوات هاد الحشوه كتجي زوينة اقتصادية، يعني اللي بغى يديرها اقتصادية. هانتوما الاخوات، نقصوا البوطه، خليوها بحال الشميعه. هانتوما انا غنقول لكم الخضرة اللي غادي ندير معاها، غنرافق معاها واحد الخضيره غتجي زوينة الاخوات. خليت تنزل معايا هاد البصله. هانتوما الاخوات، ها هو دابا راه تخمروا معايا دوك الخبيزات. دهنت الطاوه ديالي بالزيت، غير بالزيت الرومية هذه دهنت بها الطاوه. هانتوما شوفوا كيفاش غادي ندهن عاود يديا باش ما يلصقوش ليا بيدي. هانتوما الاخوات، الا عندكم الكاغيط ديروا، انا ما بقاش ليا تقادا ليا باقا ما جبتوش. هانتوما غديروهم بحال الشكل ديال الكريسات اللي كديروا بحال هكاك. هانتوما الاخوات، ودهنوا الطاوه مزيان، ما عندكمش الكاغيط دهنوها مزيان. صافي غادي نمشي عليهم كاملين بحال هكا. هانتوما الاخوات، عطاوني 10 ديال الخبيزات، كاس ديال كما قلت لكم ديال الطحين، وجوج ديال الزرع، وكاس صغير ديال الشعير. دابا غادي نقرصهم غير واحد شوية بحال هكا، غير شوية ماشي بزاف. هانتوما بحال هكا، وغادي نخليهم يرجعوا يخمروا عاوتاني مرة اخرى. هانتوما الاخوات راه كيجيو رائعين، تعمروهم باش ما بغيتو، بالفرماج غير باش ما بغيتو، بالفرماج ولادان باش ما بغيتو. انا بغيت نعمرهم بخضيره. هانتوما الاخوات، وغادي نخليهم يخمروا عاود واحد شوية. غندخلهم للفران ونخليهم نشعلوا واحد شوية يسخن، وغادي ندخلهم يسخنوا. وانا معكم الاخوات. هانتوما الاخوات، دابا غادي نرمي هاد الخضيره كما قلت لكم، دايرة غير هنايا خيزو ودايره القرعة، حكيتهم انا بغيتهم صحيين شوية الاخوات. هانتوما ونقصوا البوطه كما قلت لكم باش هاد الخضيره تطلق ديك الميهه ديالها، باش ما ديروا لا ماء لا حتى شي حاجة. هانتوما صافي راني ناقصه البوطه، وغادي نخلي ديك الخضيره ديالي تطلق الميهه ديالها. ملي غادي طيبوا ان شاء الله نشارككم معكم، ما غندير لا ماء لا والو الاخوات. قلت لكم غادي نقص عليها البوطه. هانتوما دايرة بحال الشميعه، هانتوما شوفوا، وغادي نغطيها وغادي نخليها تطلق الماء ديالها. غادي نشارك مع نوريكم واحد الطويجين انا مطيبه غير بالخضره. ها هو الاخوات راه غدايا مطيبه غير بالخضره. هانتوما الاخوات، دايرة غير البسباس وبطاطا حلوة، ودايره الخرشف لتحت صافي، ودايره شوية ديال اللفت وبطيشه هنا من الفوق، وطريف ديال الحامض. ما دايرة فيه لا دجاج لا حتى شي حاجة، غير خضيره الاخوات. ايوا كما قلت لكم نطلق هذه المية ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما الاخوات، ديك الحشوه ديالي اللي كنت درت هي زدت عليها الفرماج، ها هوايا. هانتوما الاخوات دابا بردات، زدت عليه شوية ديال الفرماج، ودرت داك الفرماج داك المثلث حتى هو درته باش كتجيني شوية معلكه، حيت لحقاش ما غنديرش فيها الفرماج لداخل داك ديال السندويشات، ما غنديروش، ما غندير فيها لا مايونيز لا والو. كما قلت لكم انا بغيتها. هانتوما ها هما الخبيزات، هانتوما الاخوات، هانتوما حنا ما طيبتهمش بزاف، شوفوا كيفاش كيجيو. انا حليتهم هانتوما، شتي انا ما طيبتهمش بزاف، بغيتو نتوما طيبوهم، انا ما بغيتش نطيبهم بزاف حيت مازال غادي نرجعوا نديرهم هنا في البانيني. هانتوما الاخوات، دابا انا غادي نعمرهم بهاد سميتو، وغنديرهم في البانيني وغادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما الاخوات انا عمرتهم، هانتوما ما درت فيهم لا فرماج لا مايونيز لا حتى شي حاجة، عمرتهم غير بديك الحشوه اللي شفتو. دابا انا غادي نحطهم هنايا باش غادي نبريسيهم في هاد البانيني. هانتوما كما قلت لكم راه كيجيو رائعين. هانتوما الاخوات، صافي انا غادي نشعل عليهم. بسم الله. ها هما الاخوات غادي نبريسيهم وغادي نرجع معاكم. ها نتوما الاخوات دوك الخبيزات ديالي هانتوما بريسيتهم في البانيني، هانتوما شوفوا كيفاش جاو، هانتوما جاو رائعين الاخوات. وهادي شوية الصوبه درتها بالبطاطا حلوة والقرعه الحمراء والفرماج. وهذا هو الفيديو ديالي، وعشاء اقتصادي وبسيط، نتمنى يعجبكم وتحضروه لوليداتكم في هذا البرد هذا، وغير مكلف، يعني ما فيه لا مايونيز لا كيتشوب لا فرماج ديال الساندويش، غير الفرماج الاخر. وفي الحشوه درت داك الفرماج المربع، درت غير جوج ودرت شوية ديال الاخر وصافي. كما قلت لكم الحشوه نتوما شفتوها فيها غير شوية ديال الصدر ديال الدجاج وشوية ديال القرعة وخيزو وبصيله. وهذا هو العشاء ديالي، نتمنى يعجبكم. كما قلت لكم هذه قناة بسيطة، هذه ماشي قناة زعما يعني ديال التبخبيق وديال البروتوكول. وغنبقى قلت لكم في واحد الفيديو نبقى نجيب يعني نشري شي حاجة اللي هي غالية ونصورها لكم، لا الاخوات ماشي في الاستطاعة ديالي. داكشي اللي كنديرو في داري راني كنصورو لكم. كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات، الا عجبتكم هذه القناة وعجبكم هذا المحتوى ديروا شي بصيمة اختي اللي كتفرجي فينا واللي كتشوفي فينا، شوفي الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعمل فائدة على الكل. الله يسهل عليكم، والسلام عليكم. نتمنى هاد الخبيزات هادي اللي وجدت معكم وما يعجبوكم، ما تنساو ديروا لنا like، تابونا في القناة، تعليقكم زوين.